السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي، أهلا بكم. ساعات الشيطان يشتغلنا كده ويبقى عايز يوقعنا، فيقول لنا يا جماعة انتوا إيمانكم ما تأثرش ولا حاجة. يجي لك كده يقول لك انت إيمانك زي الفل، انت مالك فيك ايه ده، انت ما فيش منك. يجي لك يقول لك انت إيمانك ده في السماء، ده انت ملاك ده ولا ايه يا ربي، يا سلام. وهو في الحقيقة قاعد بياكل من الإيمان بتاعنا واحدة واحدة. الشيطان مش غبي، ما يخشش دخلة ان هو عارف صاحبك لما يقول لك هات حته من السندوتش وماكل نصه. لا، الشيطان ما عملش كده. الشيطان يخش يفتفت في ايمانك حته حته بحيث اللي ينقص ما تاخدش بالك منه، لكن في الاخر تلاقي كل حاجه وقعت. وهي دي لو انت اني وانت مش واخد بالك اوقعك. احنا علاقتنا مع الايمان عامله زي واحد راكب على السلم الكهرباء كده، يا اما بيطلع لفوق يا اما بينزل لتحت، مفيش ثبات ابدا. النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الايمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعات وينقص بالمعاصي. معصيه تنقص ايماني وطاعه تزود ايماني. النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الايمان لا يخلق في جوف احدكم كما يخلق الثوب. هدومك بتقدم، الايمان بيقدم برضه. لازم كل شويه كده تجدده في قلبك وتدعي ربنا سبحانه وتعالى انه يعينك ويجدده لك في قلبك. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لنا خدوا بالكم ده بيحصل. طب ايه اهم حاجه ممكن تاثر في ايماني فتخليني اطير لفوق وابقى حاجه ما حصلتش، يا اما انزل لتحت اعوم في بحر الغدر؟ الخلوه. ايه الخلوه؟ لما تبقى لوحدك، لما كلهم بيخرجوا، كلهم ناموا، كلهم سافروا، وانت او انتي لوحدكم. بتعملوا ايه في الوقت ده؟ اقول لك ايمانك راح فين. انت في الوقت ده بتقوم تصلي، تذكر الله، تقرا قران، تدعو الله، تعمل اعمال تقربك منه. اقول لك الايمان بيزيد. في الخلوه لوحدك تفتح لك موقع، تتفرج على حاجه، تعمل حاجه. أنا مش محتاج اشرح لكم يا جماعه، انتوا فاهميني. يبقى الايمان احنا نازلين قوي كمان. فلازم اخد بالي كويس قوي من وقت الخلوه ده، لما بقى لوحدي انا بعمل ايه. فلو انت في وقت خلوتك لقيت ان نفسك جايباك على الايمان والطاعه وعارف تقوم تصلي ومش عارف ايه وتقرا قران وكده، يبقى زي الفل. لكن لو انا وقت خلوتي مش لاقي نفسي قادر اقوم اعمل كده، بالعكس ده هي واخداني ناحيه الغلط، عندنا حل من اتنين. اول حاجه، يا اما ابعد اسباب الغلط اللي انا بتوقعني في الغلط دي عني في وقت خلوتي. يعني انا عارف ان انا مثلا الموبايل هو اللي بيوديني في داهيه وقت ما ببقى لوحدي، اديه بقى لابويا وامي وهم نازلين، اقول لهم بصوا ما بعرفش اذاكر وهو معايا فخدوه، احطه في درج واقفل عليه، اعمل اي اتصرف وادفع نفسي دفعا. يعني غصب عنها هتقومي تصلي وهتقومي تقراي القران وانت مش راضيه ومش مبسوطه عنك، لان الايمان هيزيد فتلاقيها رضيت واتبسطت. طيب ده حل. الحل التاني، انا ما عرفتش خلاص، لا انا مش قادر اسيطر، خلاص ما تختاريش بنفسك. يعني ايه ما تختاريش بنفسك؟ ما تختاريش. هينزلوا انزل، هيخرجوا اخرج، هيسافروا سافر معاهم، اتصرف. هات حد يقعد معاك من اهلك، من عيلتك، من اصحابك اللي انت عارف ان هم ضد اللي انت بتعمله فهيدفعك ان انت ما تعملش الحاجه الغلط. حاول ان انت تخلي خلوتك فيها حد يبعدك عن الغلط، وفي نفس الوقت تدفع نفسك دفعا غصب عنك الى الطاعه. خليك فاكر ان النبي صلى الله عليه وسلم ذكر من السبعة اللي ربنا هيظلهم بظله يوم لا ظل الا ظله سبحانه وتعالى. ناس هيبقوا يوم القيامه كل الناس الشمس فوق رؤوسهم عمالين يموتوا من العرق ويتعبوا وبتاع، وفي ناس قاعده تحت ظل عرش الرحمن. قال عنه انه واحد ذكر الله خاليا، ذكر ربنا سبحانه وتعالى وهو لوحده، ففاضت عيناه، بكى من خشيه الله عز وجل او من حبه سبحانه وبحمده. فتخيل ان انت شايف الجائزه عامله ازاي. الخلوه مهمه جدا يا جدعان، مهمه جدا جدا جدا، وديني قلت لك تتصرف ازاي. خلاص، انا بحبكم في الله، اشوفكم بكره باذن الله. طبعا تيجي الساعه 7 هتلاقي كل الفيديوهات. لو انت شايف ان الفيديو مهم افادك في شيء، يا ريت تعمل له لايك وتعمل له منشن لاصحابك وتعمل شير، ما تنساش تعمل السبسكرايب. الحاجات اللي بتحصل دي شكرا جدا على الدعم على باتريون. انا بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.